الناس تلحق بالك حتى للطلاق سونز اكزاجيراسيون على جال الشخير، الوغ كو هذا المشكل يقدر يكون عنده حلول. سلام، جيت باش نجاوب على الاسئله تاعكم اللي خليتوهم لنا في التعليقات على موضوع الشخير. هل الشخير يجي غير بسبب مشكل في الانف؟ الحاجه اللي لازم نعرفوها انه القنوات الهوائيه العليا من الانف حتى الحنجره فيها طريق يجوز منها هذا الهواء تيمر الى الصدر ويخلينا نتنفس بطريقه عاديه. هاد القنوات يقدر يكون فيها حواجز، اما في الانف كما السؤال تاعكم وين يقدر يكون عندنا اعوجاج في الغضروف اللي راح يسبب انسداد وماحش يخلينا نريسبيريو دي مانيير نورمال، او تواجد لحمات يسمى بالغانغ بالعاميه، او مشاكل اخرى اللي راح تكون في الحنجره، كبر حجم اللوزتين اللي هو واحد من الاسباب الكبرى خاصه عند الاطفال الصغار، ارتخاء العضلات اللي دايره بالحنجره والفارنكس عند الناس كي تبدا تكبر في السن، هذول حيشكلوا معظم اسباب الشخير. كاين ثاني سبب واحد اخر اللي هو زياده الوزن خاصه عند الكبار، لكن ثاني عند اطفال الصغار وين راح يزيد حجم الرقبه بسبب تراكم الدهون اللي راح يسبب في انسداد هذه الحنجره. ثاني واحد كيرقد على ظهره وين اللسان راح يولي للوراء وراح يغلق على الحنجره كي نكونوا نجبدوا النفس وحنا راقدين، او حساسيه كبيره مثلا واحد يكون نيفو مغلق وكي يجي يرقد في الليل ما راحش يقدر يتنفس من نيفو، راح يبقى يجبد ديما من فمه، راح يتسبب في هذه الاصوات المزعجه اللي هي الشخير. بابا عنده بزاف هو يشخر بصح ما صرالو حتى حاجه، هل هذا معناه انه الشخير ما عنده حتى تاثير على الصحه ديالنا؟ اوغوزمون كو ماشي كما الناس اللي عندها شخير راح تسبب لها مضاعفات على الصحه ديالها، بصح هاد الناس اللي راهي تعاني من الشخير يقدر يكون عندها مضاعفات، مثلا نقص في نوعيه النوم اللي راح تخليك كي تفطن دائما منرفي، سواء طفل صغير ولا واحد كبير، ولا في بعض الاحيان يقدر يسبب خطوره كبيره وهو انقطاع التنفس سكون ابل لي زابني دو سومي، وهذا اللي راح يجبرنا باش نلقاو حلول في اقرب وقت عند هاد الاشخاص. هاد الشخير راح يكون عنده ثاني تاثير على حياتنا اليوميه، خاطش واحد اللي ما يرقدش مليح بطبيعه الحال راح ينوض منرفي، ديجا تشوفوا معمر بلي سيرن دائما. وثاني حاجه مهمه بزاف اللي ما نحكيوش عليها هي هاد الشخير راح يكون عنده تاثير على الحياه تاع الناس اللي راهم ساكنين معنا، الزوج او الزوجه خاصه. كاين من بعض الحالات الناس تلحق بالك حتى للطلاق سونز اكزاجيراسيون على جال الشخير، الوغ كو هذا المشكل يقدر يكون عنده حلول. ثاني عند دراري صغار اللي راح يكون عندهم انسداد في الانف تاعهم بزاف وحتى الكبر الحجم اللوزتين، دونك ما راحش يشخروا برك، مي راح يديروا لهم ثاني دي ديفورماسيون في لاماشوار تاعهم اللي راح تسبب بعض من المشاكل من بعد. اسكو الشخير عنده علاج؟ اول حاجه الواحد لازم يديرها انه يروح يشوف طبيب مختص في مشاكل الشخير اللي هو لوغيل. هنا الطبيب المختص اللي هو احنا راح نشوفوا اذا عندك حاجز في الانف كما قلنا مقبيات في الاسباب، او في الفم تاعك مثلا قلنا كبار حجم اللوزتين، الحل راح يقدر يكون باين واحسن، نحيو اللوزتين او تصحيح اعوجاج الغضروف، ولا خاصه عند الاطفال الصغار المشكل الكبير كاع هو تواجد لحمات وراء الانف يعني نغنغ، وين هنايا راح تكون بلوز موان فاسيل. والاسباب الاخرى اللي حكينا عليهم مثلا ارتخاء في العضلات تاع الفارنكس، في هذه الحاله نقدر نوجهوا شخص انورثوفونيست ولا يونورثوفونيست اللي راح تعطي له بعض من التمارين باش يدير تقويه هذه العضلات تاع الفارنكس ولا حتى اللسان. يبقى لنا المشكل تاع انقطاع التنفس، دونك لسان روم دابني دو سومي اللي هو اخطر حاجه عند الناس اللي عندهم شخير. هنايا لازم نديروا تخطيط تاع النوم، سواء عندنا نواغيل ولا عندنا بنومولوج، باش نشوفوا شحال من خطره هذا الشخص راهو يدير من لي بوز ريسبيراتوار في الليل. وهنايا راح نشوفوا اسكو نقدروا نعالجوا بالجراحه كما قلنا مقبلات، استئصال لوزتين ولا تصليح الغضروف الانف ولا اي مشكل واحد اخر، ولا كاين دي زاباري اللي بالك راح يساعدوا هذاك الشخص ماشي سبيسيالمون في الشخير، ولكن راح تنقص له من هاد لي بوز ريسبيراتوار. من سوء الحظ في بعض الاحيان ما كاش حاجه كبيره راح نقدروا نديروها كاطباء مختصين، دونك هنايا كاين دي كونساي اللي راح نمدوهم لهاد الاشخاص. يفو ايفيتي الواحد يتجنب يرقد على ظهره، يرقد على الجهه اليمنى او الجهه اليسرى من الاحسن ليه. اذا كانت عندي نصيحه سكو اذا عندك شخير من الاحسن تروح تشوف طبيب مختص، لانه تقدر تلقى حلول اللي راح تبدل حياتك اليوميه وحياه الاشخاص اللي راهم عايشين معك.